نجف الاشراف، شارع التربية. الحمد لله والشكر ما صعد الماء، يعني المجاري موجودة وخير من الله. واذا ما تشوفون قدام شوفت عينكم، رصيف ماكو. قواك الله حبيبي، الله يساعدك. هاي شنو سببه؟ شنو سببه ليش؟ سببها الحكومة العراقية. موفقين. ماكو حل، هذا الحل مالته، انت سويت الحل بيدك، انت سويت الحل. ان شاء الله راح اشتري لكم بن واوزع على.